ولم يبق لنا إلا اللجوء لرب السماوات والأرض صاحب العطاء والكرم. اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على حبيبنا محمد كما ينبغي لقدره ومقداره العظيم. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال، الحمد لله على ما أعطى، الحمد لله على ما أخذ، الحمد لله على ما بدأ، الحمد لله على ما أنهى، الحمد لله حتى ترضى وبعد الرضا. اللهم ردنا بما قضيت وعافنا فيما أبقيت. اللهم إنا نعوذ بك من أن نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. اللهم إن كتبت لنا الوفاق فاكتبه مع التيسير، وإن قدرت لنا الفراق فارزقنا حسن الخلق واتباع سنة نبيك والحق يا حق، واخلفنا من بعده بخير، فأنت جارنا في كل محنة وملاذنا في كل عثرة، والحمد لله رب العالمين.